أهلا بكم في قناة أنس أوفيسال الإخبارية. نشر الفنان المغربي سعد لامجرد على حسابه الرسمي عبر مواقع التواصل الاجتماعي إنستغرام صورة له رفقة والده بابتسامة متشابهة حسب تعليق بعض المتتبعين له، وذلك بعد أن نشر قبل أيام صورة رفقة والدته نزهة الركراكي. وأرفق لامجرد الصورة بتدوين قائلا: ما أحلى الابتسامة مع أبي الصديق الغالي. يا الغالي توحشناك والشوق عرس عيب مدة هادي ما شفناك. وبدوره نشر الفنان البشير عبدو صورة تذكارية مميزة له رفقة ابنه الفنان سعد لامجرد في طفولته، وعلق عليها قائلا: ولدي العزيز وقرة عيني سعد لامجرد في طفولته. ولا درنا فيك العين. للمزيد من الأخبار تابعونا على قناة أنس أوفيس يوتيوب فيسبوك وتويتر.